أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض فيلم ذا تايم ماشين. سنة 1899 بنشوف دكتور ألكسندر وهو مخترع بيدرس في جامعة كولومبيا في نيويورك. بيبان إنه شاطر جدا في شغله وقدر يعمل اختراعات سابقة عصرها في المعمل بتاعه. بيجهز ألكسندر نفسه وبيلبس علشان بيبقى عنده ميعاد مع حبيبته، وبيكون مجهز خاتم الجواز اللي هيقدمه لها، وبيروح يقابل حبيبته إيما واللي بتكون مستنياه في ساحة التزلج، وبياخدها وبيتمشى وبيكون قلقان ومتوتر جدا، وبيفضل يشجع نفسه لغاية أما يطلب منها الجواز. وساعتها إيما ما بتصدقش نفسها من الفرحة وبتوافق، وبيقول لها أليكس إنه معاه حاجة جايبها لها، وبيفضل يدور في جيوبه وبيطلع لها خاتم جميل وبيلبسه لها. من ورا الشجر بيطلع واحد كان مراقبهم وبيقول لأليكس إنه يديله المحفظة بتاعته وكمان الساعة، وبيديهم له أليكس، لكن الحرامي بيقول له أنا كمان عايز الخاتم ده. ولما بيرفض بيروح ماسك ايد إيما بالعافية وبيحاول أليكس يبعده عنها، لكن بتطلع طلقة من المسدس علشان تموت إيما وهي بين ايديه. بيعدي 4 سنين على موت إيما وبنشوف ألكسندر قاعد شغال على نظرياته، والبيت كله اتحول لسبورة من الأرقام. وبيدخل عليه صاحبه ديفيد اللي بقاله كتير رافض إنه هو يقابله أو يشوفه، وبيقوله إنه هو قلقان عليه جدا وإنه لازم يطلع من الحالة اللي هو فيها. بيرد عليه أليكس وبيقوله أنا مقدر خوفك عليا، بس ما تقلقش أنا هقدر أصلح كل حاجة. وبيخرج ديفيد من هنا وبنلاقي ألكسندر حلق دقنه ولبس بدلة وكمان غير ميعاد الساعة بتاعته، وبيفتح الستار علشان يلاقي آلة معقدة جدا وفيها عدادات ودخان طالع، وبيروح منزل الدراع بتاع الآلة دي علشان تشتغل ويلاقي نفسه رجع بالزمن 4 سنين لورا. وبيبص وراه بيلاقي إيما جاية عليه وبتقوله أنا مش مصدقة نفسي إن أنت جيت بدري. وبيقف أليكس في حالة ذهول وبيروح مديلها قبلة واخدها في حضنه، وبيقول لها أليكس بعدها إنه عايزها في حاجة، ولما بتقوله نروح الجنينة قال لها لأ طبعا، واخدها وجري وركبوا عربية ومشيوا. بعد كده بينزلوا الاتنين من العربية وبيتمشوا شوية، وبيقول أليكس لإيما إن هو بيحبها جدا وإنها لازم تروح تقعد في البيت وما تتحركش النهاردة بالذات. فبترد عليه وبتقوله إن هي هتسمع كلامه وهتروح بس لو جاب لها ورد. وفعلا بيروح أليكس على محل الورد علشان يشتري لها اللي هي عايزاه، لكن وهو جوه بيسمع صوت صريخ، ولما بيبص بيلاقي ان في عربية وهي ماشية خبطت إيما وموتتها. ولما بيجيله ديفيد في المستشفى بيواسيه بيلاقيه بيقوله انا مش لاقي حل في الزمن ده، وساعتها بيبصله ديفيد باستغراب وما بيفهمش هو قاصد ايه. وبيرجع أليكس على آلة الزمن وبيشغلها وبيشوف من حواليه الوقت وهو عمال يعدي، والدنيا عمالة تتغير والمباني عمالة تطلع. وبيوقف الآلة بيلاقي نفسه في مول متطور جدا لسنة 2030، وساعتها بتبصله واحدة من اللي موجودين جوه المول وبتقوله بدلتك جميلة قوي وكمان مكنة الكابتشينو، بتشاور له على الآلة. فبيبصلها كده باستغراب وما بيردش. وبيروح بعد كده أليكس مكتبة نيويورك العامة علشان يشوف لو حد وصل لحل لأنه يغير الماضي، وبيظهر من وراه فوكس. وفوكس ده هو ذكاء اصطناعي متطور جدا ومتخزن عليه كل المعلومات في المكتبة. بيستغرب أليكس منه جدا وبيقعد يسأله على كام حاجة كده، وفي الآخر عرف فوكس إنه هو بيدور على سفر عبر الزمن، وبرضه بيطلع له حاجات ملهاش أي لازمة. فبيرجع لآلة الزمن تاني ويقدم لسنة 2037. وأول لما بينزل بيلاقي إن الدنيا متدمرة والشرطة في كل حتة بتخلي الشوارع، ولما بيسأل إيه اللي حصل بيعرف إن القمر اتدمر بسبب مستعمرات الإنسان عليه وإن الأرض على وشك النهاية. فبيرجع أليكس بسرعة على آلة الزمن بتاعته ويشغلها، لكن الانفجارات اللي بتحصل خلته يتخبط ويغمى عليه، وتبتدي تتقدم الآلة بالوقت ونشوف التغيرات الزمنية اللي حصلت في الأرض لغاية لما يفوق أليكس ويوقف الآلة سنة 900,000. بيصحى أليكس بعدها وبيلاقي نفسه جوه كوخ مبني على حافة جبل، وبيلاقي إنه هو وسط قبيلة الإيلوي واللي كل بيوتها مبنية بنفس الطريقة. لما بيجي يتكلم معاهم محدش بيفهمه غير مارا،
وقالت له إن هي فهمته لأنها مدرسة وبتعلم الأطفال اللغة القديمة. تاني يوم خدت مارا أليكس وودته عند مكان الآلة بتاعته، وكانت بتتحايل عليه علشان ياخد ابنها معاه للزمن بتاعه. وفي وسط ما هما بيتكلموا بيضرب صوت إنذار، وبتسيبه مارا وبتجري وهي مرعوبة، وبيجري وراها علشان يشوف في إيه. لقى كل القبيلة بتجري في حالة رعب، ولقى وحش شكله غريب كده ظهر من وراه، وابتدى الوحش ده هو واصحابه يحدفوا أسهم سودة غريبة على الناس اللي بتجري، وواحدة من الناس دي كانت مارا. وفي لحظة طلع بقية الوحوش من تحت الأرض وحوطوا كل الموجودين، وبقوا يروحوا على الناس اللي اتضربت بالسهم ويربطوهم وياخدوهم معاهم. وطبعا اتاخدت مارا من واحد من الوحوش دي ونزل بيها تحت الأرض. بعدها طلب أليكس من ابن مارا إن هو يفهمه إيه اللي بيحصل، ورد عليه ساعتها وقال له إن كل الإجابات هتلاقيها عند الشبح. وخدوا وراحوا على مكان بعيد، ولما دخل أليكس لقى إن الشبح ده هو فوكس بتاع المكتبة. فسأله أليكس إيه اللي بيحصل، فعرف منه إن مع التطور الزمني في 900 ألف سنة دول بقى فيه فصيلتين من البني آدمين، فصيلة الإيلوي ودي ناس عايشين على الجبال، وهم الفريسة اللي بيتغذى عليها فصيلة المورلوكس اللي عايشين تحت الأرض. وإنه هو لو عايز ينقذ مارا مفيش غير مدخل وحيد لعالمهم التحتي عن طريق الغابة. بيروح فعلا أليكس الغابة وبيلاقي بوابة عالم المورلوكس، وبيفضل يتسلق لتحت لغاية لما بينزل وبيلاقي ممرات وناس منهم شغالين وعالم كامل تحت الأرض. بيفضل يتسحب بشويش لغاية لما يشوف قدامه خطاف متعلق وأدوات تقطيع، ومن خضته بيرجع لورا علشان يقع وسط كومة من عظم البني آدمين. وبعد كده بيجي واحد منهم ويشده يوديه زنزانة، وأول لما بينزل سلالم الزنزانة دي بيلاقي مارا محبوسة في قفص، وبيبص الناحية التانية بيلاقي واحد لون جسمه غريب وشعره أبيض وباين إن هو الملك بتاعهم. لما اتكلم أليكس معاه عرف إن هو بيتحكم في أفكار كل اللي موجودين، وإنه بيختار مين يبقى الفريسة ومين يبقى مؤهل لإنجاب الأطفال. وساعتها قال له أليكس أنا مستغرب أنت بتتكلم ببرود إزاي كده على حياة البني آدمين دول. وفي لحظة مد الملك بتاعهم إيده وسحب أليكس ليه ووراله رؤية ليه هو ومراته إيما وكمان عياله، وقال له إن الماضي مستحيل يتغير وإنه لازم يتقبل مصيره ويرجع لوقته. وراح مطلع له الآلة بتاعت الزمن وقال له امشي. وأليكس بيركب الآلة بيروح لافف الساعة على إيد الشخص ده ويدخله معاه، ودارت بينهم خناقة جامدة جدا، وكان خلاص المورلوكس هيموته. ولكن قدر أليكس إنه يخلي نص جسم الراجل ده متعلق بره الآلة، وفضل يتقدم بالوقت لغاية لما المورلوكس اتحلل. وقرر أليكس بعدها إنه يرجع بالزمن تاني وينقذ مارا من القفص، وفعلا رجع وطلعها من القفص. لكن قبل ما يهرب راح وعمل خلل في آلة الزمن بالساعة بتاعته، وطلع يجري هو وهي. وهم بيتسلقوا طالعين الجبل فضلت الآلة تنور نور فظيع لغاية لما انفجرت وقضت على كل المورلوكس. وفي آخر مشهد بيظهر قدامنا فوكس وهو واقف وملموم حواليه الأطفال وبيعلم الأجيال الموجودة تاريخ الأرض اللي هم ما يعرفوهوش. ما تنسوش بقى لو الفيلم عجبكم تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وتستنوني في فيلم جديد من قناة وي.